السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله تكونوا كلكم على خير وبخير. الناس اللي تعرفونا، الناس اللي ما تعرفوناش، معكم محمد العالمي من قناة الصحراء المغربية مباشرة من مدينة نيويورك. اليوم جيت باش نتكلم واحد الكلمة صغيرة على قناة الصحراء والنشاط الإعلامي ديالها بالولايات المتحدة الأمريكية. اليوم بفضل الدعم ديالكم والتعاون ديالكم والمشاركة ديالكم درنا سنة على النشاط ديالنا الإعلامي بالولايات المتحدة الأمريكية. سنة الحمد لله كانت مليئة باللقاءات والحوارات الساخنة واللقاءات الودية والأخوية مع كل الفاعلين الإعلاميين، رؤساء جمعيات، الناس كلهم من مختلف الانتماءات ديال الجالية المغربية، سواء بمغاربة أمريكا أو مغاربة العالم بصفة عامة. اليوم سالينا سنة الحمد لله، وحنا فخورين بهذه السنة هذه اللي أننا قدرنا أن نخلقوا واحد الجو إعلامي تواصلي بالولايات المتحدة الأمريكية. تنبغي نشكر كثيرا السيدة حنان الوردي، رئيسة الهيئة الملكية للتنمية والتواصل الإفريقي والعالمي، والمسؤولة على قناة الصحراء، مديرة قناة الصحراء المغربية، واللي بدورها هذه السيدة هذه تتقدم واحد المجهودات كبيرة لخلق خط تواصل بين الأقاليم الجنوبية المغربية، الصحراء المغربية، والجالية المغربية بالخارج، وسواء ثقافيا رياضيا أو اجتماعيا وسياسيا. فتنبغي نقدم الشكر الكبير للسيدة حنان الوردي اللي تتساندنا وتدعمنا سواء عن بعد أو عن قرب. وتنبغي نشكر الناس كلهم كما قلت لك اللي تواصلوا معنا وشاركونا في الحوارات ديالنا وفي البرامج ديالنا خلال هذه السنة. كانت سنة مليئة بالأحداث. حاولنا نبداو بالاعتراف الولايات المتحدة الأمريكية الكامل بمغربية الصحراء، وتطرقنا لهذا الموضوع هذا. العلاقة الدبلوماسية الكبيرة ما بين المغرب وإسرائيل، فتح القنصليات بمدينة الداخلة. اسمحوا لي تنعتذر على هذا الخطأ التقني. كما قلت لكم، فتح القنصليات بمدينة الداخلة، المشاريع الموجودة الآن حاليا والمستقبلية بمدينة الداخلة والمناطق الجنوبية بصفة عامة، طريقة تصدي الحكومة المغربية لجائحة كورونا وتعامل المواطنين واللقاحات اللي اتخذت عبر مراحل، التحويلات المالية المهمة للجالية المغربية لمساعدة الأهل والأحباب خلال جائحة كورونا دائما، الدخول الغير القانوني لزعيم عصابة البوليزاريو إلى إسبانيا بجواز مزور، ودرنا حلقات كثيرة على أثناء هذيك الفترة اللي كان هذاك المجرم كان بإسبانيا، وكانوا عندنا ضيوف وتصدينا لهذه القضية هذه احنا وجميع الزملاء اللي تيشتغلوا في الميدان الإعلامي. الاتهام العدواني للمغرب بالتجسس على شخصيات واللي حتى هو كما قلت لك طرقنا له وعالجناه من جميع الجوانب. الحملة المسعورة لإعداء الوطن والشبكات الإعلامية المأجورة على سمعة المغرب الحبيب، محاربة الدولة الجزائرية للمغرب عبر قطع كل وسائل التواصل من ادعاءات كاذبة وافتراءات واتهامات إلى قطع كل العلاقات الدبلوماسية وإغلاق المجال الجوي أمام الطائرات المغربية. وهذا الموضوع هذا عطيناه واحد الحيز كبير في اللقاءات ديالنا اللي صوبناهم مع الضيوف ديالنا. التعليمات الملكيه لخفض التذاكر وتسهيل عمليه قضاء العطله الصيفيه لمغاربه العالم، وكنا تنذكروا هذا الحدث الكبير اللي جا من عند سيدنا الله ينصرو، واللي عطى التعليمات ديالو الصارمه للناس المسؤولين باش انهم يسهلوا عمليه العطله الصيفيه لمغاربه امريكا. وفعلا كان الحدث كبير، والحمد لله
عائلات كثيره، وانا تنهضر من تنقول كثيره تنهضر على الولايات المتحده الامريكيه اللي كان ما يقدروش مساكن يهبطوا الناس اللي عندهم وليداتهم وداك الشيء خصهم يهبطوا على كل 3 سنين ولا 4 سنين. ففي هذا الصيف هذو كانوا التذاكر شجعوا الناس انهم يهبطوا وتواصلوا الناس مع عائلاتهم خاصه بعد جائحه كورونا. فالشكر الكبير لملك البلاد والشكر الكبير لكل المسؤولين اللي سهروا على التنفيذ وقاموا بالاجراءات اللازمه باش يمشيوا مع الموازيه مع التعليمات الملكيه. فالناس هبطوا ودوزوا العطله ديالهم كما قلنا. كانوا شي اخطاء شويه صغيره، ولكن بالمجمل الناس اللي هضرنا معاهم كانوا فرحانين بالعطله الصيفيه ودازت في احسن الاحوال، سواء في المطارات سواء داخل المملكه. الناس تنقلوا وسافروا وداروا وشافوا الاهل ديالهم والاحباب ديالهم والوليدات ديالهم فرحوا. فكما قلت لك تنشكروا صاحب الجلاله على هذه الالتفاته المولويه واللي بغيناها ان شاء الله غتكون كل سنه. وغادي غادي نخدموا على هذه القضيه هذه مع باقي الزملاء ديالنا، وغادي نبقاو نهضروا في هذه المسائل هذه حتى ان شاء الله هذه قضيه خفض التذاكر تكون قضيه رسميه، ان في كل صيف ان شاء الله التذاكر غادي يكون عندها واحد الثمن رمزي باش الناس تهبط تواصل مع البلاد ديالها. الناس عندها وليداتها، الناس عندها بغينا هذا الجيل الجديد، هاد الوليدات ديالنا بغيناهم يبقاو عندهم داك الصله مع المغرب ومع البلاد ديالهم مع العائلات ديالهم، باش نخليو داك الوطنيه ديالنا وداك الانتماء ديالنا حنا وليداتنا البلد ديالنا الحبيب. كذلك كما قلت لك وهضرنا على الحدث الاهم اللي كان هذه السنه هذا وهو الانتخابات المغربيه. وبدينا مع الحمله ديال الانتخابات كيفاش دازت، وكانوا عندنا الناس ديالنا اللي تما كانوا تيراسلونا وكنا تنديروا برامج وتبعنا الحمله وهضرنا. ما نعاودش نخوض في هذه المسائل هذه لان هضرنا فيها بزاف، كيفاش دازت الحمله، كيفاش الانتخابات كانت، وكيفاش جات النتائج، وكيفاش المجتمع الدولي والمحطات الاعلاميه انبهروا بطريقه الانتخابات المغربيه. كما قلت نعاود نقول كانوا اخطاء فادحه بعض المرات في بعض المناطق وبعض المراكز، كانوا اختلالات، ولكن المجمل حنا تنهضروا دائما على المجمل هو انها كانت انتخابات ناجحه 100%، واللي على اثرها جاء الترشيح ديال السيد رئيس الحكومه من طرف العاهل المغربي جلاله الملك محمد السادس، ومن بعده خرجت لنا الحكومه الجديده والوزراء الجدد اللي تنتمنوا لهم كل التوفيق وكل النجاح في المسيره الجديده ديالهم. وان شاء الله كما كنا ما غاديش نزربوا، غادي نعطيوهم وقت 90 يوم 120 يوم 200 يوم. المهم حنا بغينا النتائج تكون على ارض الواقع، وما بغيناش ديك النتائج ديال المدى البعيد. حنا بغينا النتائج لان الناس المواطن المغربي محتاج الى صحه جيده، محتاج انه كما قلت كيمشي للمستشفيات يلقى الطبيب يلقى الدواء، محتاجين الامن داخل الازقه في المغرب، محتاجين للتعليم يرجع ديك الكرامه ديال المدرسه العموميه اللي كانت شحال هذه، محتاجين ان باختصار محتاجين ان المواطن يحس براسو انه مرتاح في البلاد ديالو، لان المواطن المغربي دائما عنده علاقه بالبلاد ديالو بالملك ديالو، وبغينا هذه العلاقه تستمر الى الابد ان شاء الله. ففي خلال هذه المواضيع كلها اللي قلت لك سنه كانت حافله باللقاءات. تنشكر بزاف الزملاء الاعلاميين والصحفيين اللي كانوا تيشجعونا واللي كانوا تيستضيفونا عندهم وتنستضيفوهم عندنا. ونبغي نذكر بعض القنوات، ما غاديش نذكر الاشخاص ولكن نذكر القنوات: قناه الصوت المغربي ببوسطن، راديو كوم ببنسلفانيا والباني، قناه الجهه 13، قناه غربه الشوق، قناه عولمه الشوق، قناه خميسه المغربيه، والناس واحد اخرين من لونغ ايلاند، الناس اللي تيسهروا على مجموعه السي محمد لونغ ايلاند، ناس اخرين يسمحوا لي الناس لما ذكرش الاسماء ديالهم، ولكن الناس بزاف ساهمات هذه السنه هذه في اعطاء واحد الصوره اعلاميه. ولينا تنهضروا ما بقاش ديك الجاليه القديمه اللي كانت كل شيء تيديروا كل شيء وما تيديروا حتى شي حاجه، ماشي اننا تنطيحوا من القيمه ديالهم، ولكن كانوا ما تيخرجوش عند الناس ويهضروا يقولوا اش يديروا هاد الناس هادو. فالان كاين واحد الجو، كاين واحد الفضاء اعلامي اللي ولينا تنهضروا فيه، وهاد السنه هذه اللي جايه ان شاء الله غادي نكملوا على هذا الشيء هذا. وكما قلت لك بغينا الجاليه ديالنا ان شاء الله عندنا متطلبات ديالنا، عندنا اقتراحات ديالنا،
كيفاش بغينا اننا منين نهبطوا للمغرب كما قلت لك عندنا ثلاثه الحاجات مهمه غادي نخدموا عليهم، هما التذاكر، تخفيض التذاكر في العطله الصيفيه، ان بغينا التذاكر تكون عندها واحد الثمن اللي يقدر اي واحد ينزل به للمغرب. بغينا اننا منين نهبطوا للمغرب القضاء ديال الحاجيات ديالنا الاداريه، ان الناس منين يمشيو يلقاو بلايص فين انهم يقضيو الحاجات ديال الورقات ديالهم بدون انهم يتعطلوا ولا هذا، لان الناس هبطات تقضي الصيف ديالها. وبغينا حاجه اهم واللي انها كاينه على الساحه المغربيه، وهي قضيه السطو على الممتلكات. بغينا نبقاو نهضروا في هذا ونوضحوا وننصحوا الناس باش ما يبقاوش يتعاملوا بداك الروح ديال شي شويه ديال المسامحه وديال هذه. لا، الا عندك شي ملك غادي تشريه ولا خصك توقف عليه قانونيا، خصك تمشي عند الناس اللي اهل القانون. بارك علينا من داك قضيه انني نكتب الدار في سميت اختي، نكتب الدار في سميت خالتي، نكتب الدار في هذا، وفي التالي تتبقاو مشاكل مع العائلات ديالكم. واللي ولينا تنشوفوا دابا فيديوهات ان الاخوان ولاو تيمشيو للمحاكم مع الخوت ديالهم. شي واحد لا غادي يجلس شي واحد في الدار ديالو يدير معاه واحد الورقه بان انا منين ما فوقاش ما بغيت الدار ديالي تخرج لي منها غتخرج لي منها. مزيان اننا نساعدوا الاهل ديالنا والاحباب، ولكن دابا ولات واحد هذا الشيء ولا تيخلع الناس، خصها تبقى دير الامور ديالها قانونيه. حنا عاد شفنا واحد العائله في بوسطن ولا في واشنطن، شفت الفيديو ديالهم ان واحد السيده هبطات والولد ديال اختها خدا لها 50 مليون. فهذا الشيء حرام. السيده الاخرى اللي في منطقه مكناس ما بين مكناس والحاجب اللي مشات لها 60 مليون. الناس المشروع ديال باب دارنا للناس بالملايين وصلت حتى 300 مليون. فخاصنا الدوله، حنا غادي نحاولوا نخدموا كاعلام، كالناس اللي تيتواصلوا في وسائل التواصل الاجتماعي، اننا نخدموا على هذه النقاط هذه. وحنا كنا مجموعين ان شاء الله غادي نعطيو واحد النتيجه مزيانه، وتنتمناو الصحه والعافيه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس، الله ينصره ويخليه لنا. تنتمناو النجاح. بغيناهم يبهرونا هذه الحكومه الجديده، السيد رئيس الحكومه السيد اخنوش والوزراء ديالو. بغينا نشوفوا واحد المغرب واحد اخر. المغرب ما شاء الله راه تنقولوها دائما في مجال المشاريع ومجال التنميه راه حنا غاديين مزيان، راه المسائل غاديه مزيان. كاين مشاريع قويه، مشاريع كبيره اللي كما قلت لك ولات انها حاليا دارت لنا اعداء اللي كانوا مخبيين وجوههم دابا خرجوا لنا نيشان. الدول الاوروبيه، الجزائر، بزاف ديال الدول اللي ولاو دابا تيهاجمونا بكل الوسائل اللي عندهم. ولكن في نفس السياق كما قلنا راه كاين واحد جوج ديال الطرق غاديين، الطريق ديال المشاريع وداك الشيء راه غادي مزيان وكل شيء. ولكن حبذا تنبغيو نطلبوا ان من هذه الحكومه الجديده انها تهتم شويه بالمواطن المغربي، تهتم بالصحه ديال المواطن المغربي، بالتعليم ديال المواطن المغربي، بالحفاظ على الممتلكات المواطن المغربي. المواطن المغربي باغي واحد الكرامه زوينه فاش غادي يعيش، لان سيدنا الحمد لله تيعطي التعليمات ديالو. بغينا مشروع الحمايه الاجتماعيه يبداو فيه هير يرسوا المسائل ديالهم وداك الشيء، يعاونوا الملك يعاونوا سيدنا باش اننا نمشيو ان شاء الله. بغينا المغاربه اننا بغينا حتى حنا بغينا نفرحوا ان الناس يبقاو يجيو للبلاد ديالنا يديروا الفيزا باش يدخلوا للبلاد ديالنا. بغينا ان المشاريع السياحيه تكون كبيره. بغينا السياحه الداخليه انكم تساعدوا تشجعوا وتنجحوا السياحه الداخليه قبل من السياحه الخارجيه. حنا دابا المغاربه مستعدين، تيبغيو يسافروا، تيبغيو مساكن يتساراو، تيبغيو هذا، ديروا لهم برامج على كل المستويات. الفقير حتى هو يمشي يتسارى، والمتوسط الحالي يمشي يتسارى، والاغنياء يمشيو يراو تيتساراو. فبغينا ان تكون الناس كما قلت لك وسائل النقل الحمد لله عندنا زوينه في المغرب، عندنا الطرقات زوينه. خاص الاهتمام على النقطه ديال المواطن المغربي. خاصنا منين هاد السيده ديال وزيره الصحه غادي نديروا برامج بزاف وغادي نتواصلوا مع وزاره الصحه. بغينا المستشفيات، اعاده النظر في المستشفيات والمستوصفات والصيدليات المغربيه. خاص الانسان منين يمشي عباد الله للطبيب خصو يداوى، خاصو يلقى الاستقبال زوين، خاصو يمشي للفارماسيان يلقى الدواء وقدر المستطاع ديالو. اللي ما عندوش باش يشري الدواء مساكن، الناس اللي الحكومه تتساعد والناس هما يساعدوا. خصنا التضامن ما بين الانسان المغربي كما كانت شحال هذه، والبيبان محلولين، شي تيمشي عند شي وتيدخل عند شي. ما نطولش عليكم، تنتمنى لكم ان شاء الله اوقات سعيده، وتنتمنى ان هذه الحكومه الجديده يكون الدخول ديالها فالخير على المغاربه كلهم. وبهذه المناسبه ديال المسيره الخضراء ان شاء الله القادمه تنتمنى الصحه الجيده وطول المدد لصاحب الجلاله الملك محمد السادس. تنتمناو كما قلت لك النجاح للوزراء ديالنا، كل واحد في الوزاره ديالو. تنتمناو الاهتمام
من وزارة الخارجية للجالية المغربية، مغاربة العالم ومغاربة أمريكا وكندا. راهم عندنا كما قلت لك، عندنا متطلبات ديالنا، عندنا استحقاقات ديالنا من البلاد ديالنا. بغينا أننا نحافظوا على التواصل ديال هذا الجيل الجديد ديال وليداتنا مع البلد الأم، مع المغرب الحبيب. استودعكم بالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العالمي، قناة الصحراء المغربية. شكرا وإلى اللقاء وإلى حلقة قادمة إن شاء الله.